السلام عليكم. الحديث اليوم سيكون حول كتاب الحملات الأمريكية على شمال إفريقيا من تأليف ويليام بي ورايت وجوليا آش ماكليود. الكتاب طبع أول مرة باللغة الإنجليزية وكان تحت عنوان The First America in North Africa. الكتاب يتكلم على الفترة التي تمتد من 1799 إلى تقريبا 1805، ويتكلم بشكل دقيق على الحرب البربرية الأولى بين ولاية طرابلس بقيادة يوسف القرملي والولايات المتحدة الأمريكية وأسطولها في البحر الأبيض المتوسط. الكتاب يتكلم كتمهيد على تاريخ منطقة شمال إفريقيا والحضارات التي تعاقبت عليها. بعدها ينتقل إلى تفصيل الأزمة التي وقعت بين الولايات المتحدة الأمريكية وولاية طرابلس، حيث يفصل في كيف وصل الأسطول الأمريكي إلى البحر الأبيض المتوسط، وكيف تم أسر السفينة أو الفرقاطة الأمريكية USS فيلادلفيا. بعدها وقعت أزمة دبلوماسية كبيرة بين الولايات المتحدة الأمريكية والدولة العثمانية وولاية طرابلس ويوسف القرملي، لتتأزم القصة فيما بعد إرسال فرقة المغاوير الأمريكية من الإسكندرية عبر الصحراء ووصولا إلى مدينة درنا، وتتعقد القصة أكثر ويتم توقيع معاهدة في الأخير بين ولاية طرابلس والولايات المتحدة الأمريكية. على إثرها تدفع الولايات المتحدة الأمريكية إتاوات ليوسف القرملي. لكن فيما بعد ستكتشف الولايات المتحدة الأمريكية أن أسطولها هو أسطول قوي في البحر الأبيض المتوسط، وأساطيل شمال إفريقيا اللي هي أسطول الجزائري والأسطول ولاية طرابلس وحتى الأسطول العثماني كان يمر بفترة ضعف وفترة انهيار. إذن الكتاب أيضا سيتكلم على توقيع معاهدة بين الجزائر وبين الولايات المتحدة الأمريكية، حيث بموجبها ستتخلص الولايات المتحدة الأمريكية من الإتاوات التي كانت تدفعها للجزائر. كذلك الكتاب فيه تفصيل على مقتل الرئيس حميدو، وهو الشخص القائد في الأسطول البحري الجزائري وذو المكانة المرموقة، والذي سيستشهد على يد الأسطول الأمريكي في 1816 أو 1815. إذن الكتاب أيضا يتكلم على تفاصيل أخرى بين سفراء تونس والجزائر والمغرب وطرابلس، أي سفراء الولايات المتحدة الأمريكية في المنطقة. الكتاب أيضا يحتوي على مجموعة من الصور ومجموعة من الخرائط، على أبرز مثال خريطة ميناء الجزائر وخريطة ميناء تونس وخريطة ميناء طرابلس وخريطة مدينة درنا. إذن الكتاب يحتوي على كم لا بأس به من الملاحق من الصور ومن الخرائط التي ستفيد القارئ وهو يطلع على هذا الكتاب. الكتاب أيضا يحتوي على مجموعة من المصادر والمراجع التي اعتمد عليها المؤلفان في كتابة هذا الكتاب. إذن كتاب الحملات الأمريكية على شمال إفريقيا هو كتاب قيم وكتاب ذو فائدة للمختصين في تاريخ شمال إفريقيا الحديث والمعاصر، ويركز على هذه الأحداث من وجهة نظر الولايات المتحدة الأمريكية، وهي وجهة مغايرة لم يتعود عليها الباحثون في كثير من الأحيان. إذن الكتاب عدد صفحاته تقريبا 365 صفحة، وهو كتاب مترجم على يد المترجم الليبي محمد عفيفي، وطبع أيضا في طرابلس. إذن الكتاب الحملات الأمريكية على شمال إفريقيا أو بلغته الإنجليزية The First America in North Africa هو كتاب قيم وينصح بالاطلاع عليه. وشكرا.